السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة، من محل محلكم أثاث ثقة. خوتي كما عندكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا bon عندك la chambre classique خوتي في قوة في محل أثاث ثقة، وانتم اللي راح تستفادوا واللي عجبتو هاد la chambre خوتنا ما عليكم غير الاتصال، اتصلوا لنا في الأرقام اللي تحت خوتنا ويعطيكم الصحة بارك الله فيكم. اضربوا فيها المحا مع خويا عبدو. خوتنا دوك نوصفوا لكم la chambre classique هبال خوتي، ستفاني غير هبال خويا عبدو، حاجة ما شاء الله كما راهم يشوفوا خوتنا، تحفة très très bien finie. شو داك لولي، شو داك الابداع. نشكر ولاد بلادي، ça fait plaisir خوتنا يعني اللي راهم يخدموا في هذه الخدمة والمجهود اللي راهو يعني شغل capitonnage. المراة الجزائرية واش تحب حبيبي؟ تحب la coiffeuse. La coiffeuse، la coiffeuse فيها 1 2 3 4 tiroirs كما راك تشوف فيها عندك قاعدة زوج، قاعدة تاعها وناتر خوتنا كيما راكم تشوفوا هذه تحفة ما شاء الله très très bien finie خوتي. Bon هذا tiroir خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، قرب عندي خويا عبدو، شوف hêtre direct خاوتنا كيما راكم تشوفوا، يعني حاجة très très bien finie وما شاء الله خاوتنا. فيها زجاجيه finie هنا خاوتنا، عندكم les tiroirs تاعها تحفة ما شاء الله، ديك ال finition خاوتي حاجة simple خاوتي اسمها بزاف. Déjà la chambre classique هادي زجاج تاعها خاوتي يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا بال biseau كيما راكم تلاحظوا. درنا لكم هذا ال motif باش يجي متناسق مع l'armoire خاوتنا، donc هذا تاعها كامل هناك يعني تحفة ما شاء الله خاوتي. واش خصوصا هنا un pouf صغير قدامنا وانسان يسلكي روحو خاوتنا. Bon فيها 3 tiroirs plus tiroir secret، حب يقول cosmétique complet يجي لداخل. نروحو la table de nuit خاوتي، تفضل. عكسنا لكم كاع design خاوتنا، وحنا الفايدة تاعنا كاع يعني شغل ولفتونا بحاجة وراح نزيدوكم تولفونا بزاف خاوتنا ان شاء الله بزاف حوايج. عند محل اثاث ثقة خاوتي راكم راح تلقاو صحة و finition en même temps. خويا عبدو حاجة ما شاء الله والفوها هذه من عندك، هذه الكلمة والفوها من عندك. نروحو la table de nuit تاعها خويا، تفضل. القاعدة تاعها خاوتنا في ال bois يعني في ال hêtre، حاجة très très bien finie خاوتنا تحفة ما شاء الله. درنا لكم فيها deux tiroirs جاية géant، احبطتوا معاها شوية. Tiroir تاعها لداخل خاوتي ما نحكي لكم صدقوني غير هبال، finition ما شاء الله خاوتنا. الاثاث ثقة تلقاو صحة و finition. Bon خاوتي هذه la table de nuit تاعها يعني تحفة ما شاء الله. شوفوا ال complet تاع le lit تاعها خاوتنا en hêtre كيما راكم تشوفوا. نروحوا كيما رانا petit dossier تاعها خاوتنا، le lit تاعها بزاف شباب خاوتنا. شوفوا ذاك الابداع ما شاء الله، صدقوني غير ما شاء الله خاوتنا يعني تحفة و très très bien finie خاوتي. Capitonnage تاعها خاوتنا imperméable كيما راكم تشوفوا، خدمناها لكم على style كاروات صغار خاوتنا. L'encadrement تاعها كامل هناك، قربوا يشوفوا finition خويا عبدو. راني داير لكم واحد surprise خوتي في l'armoire، صدقوني غير ما شاء الله. زيدوا وري لهم من تحت الاخ كل حاجة عبدو حشام. انا نوري لهم ماني لاتي مع الشرح تاعك. خوتنا نزيدو نروحو كيما رانا ال grand dossier تاعها، ال grand dossier تاعها خوتي كيما راكم تشوفوا فيه l'encadrement تاعها كامل في ال hêtre finition ما نحكي لكمش خوتنا هاد اثاث الثقة. Bon ال capitonnage تاعها خوتي يعني في الباج تحفة ما شاء الله خوتنا. Bon كنتو مع le lit تاعها خوتنا و la table de nuit راكم شفتو coiffeuse خوتنا. Bon خوتي كاين واحد الملاحظة لاحقاتكم، كاين بزاف يحب يشونجي capitonnage خوتنا. حنا يعني كيما يقول لك حاجة اللي نقدروا عليها رانا هنا خوتي، وكيما يقول لك يعني اللي نقدروا عليها رانا هنا معاكم خوتنا. كنتو مع coiffeuse table de nuit le lit تاعها ان شاء الله يكون عجبكم. خويا عبدو ودير لهم لمحه في l'armoire دوك نوصفوها لكم. خاوتنا كيما راكم تشوفوا يعني تحفة ما شاء الله. La finition ما نحكيلكمش خاوتي، صدقوني غير هبال. تفضل côté تاعها يا نبداو على اليمين، من اليمين لليسار. L'encadrement تاعها كامل خاوتنا هو hêtre كيما راكم تشوفوا فيها يعني تحفة ما شاء الله. Très bien finie نعطونا finition تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا finition تاعها ما شاء الله. نروحوا مع le bas تاعها خاوتي كيما رانا نروحوا مع le bas تاعها، صدقوني غير تحفة ما شاء الله. نزيدو نشوفوا ال côté تاعها خاوتنا sur la gauche يعني مقسوم كيما راكم تلاحظوا خاوتنا باش يجي التصميم تاعها تدلاكي خاوتنا و ça fait plaisir. يعني ولاد بلادي راهم يخدموا، راني فرحان بهم، يعطيهم الصحة وبارك الله فيهم. خاوتنا عندكم البيبان تاعها على اليمين وعلى اليسار، درنا لكم هاد ال design هاد ال motif خاوتي كيما راكم تشوفوا باش يجي متناسق مع le lit مع la table ومع ال coiffeuse خاوتنا يعني تحفة و très très bien finie. درنا لكم un petit carreau fumé كيما راكم تشوفوا خاوتي ماشي لداخل على شكل مقروطات كيما راكم تشوفوا. نروحوا لل panneau تاع الوسط خاوتنا، panneau تاع الوسط كيما راكم تشوفوا فيه يعني تحفة ما شاء الله. خرجت بها ها واك شبه عندكم خاوتنا علي عليك، عندكم خاوتنا l'encadrement تاعها كامل في ال hêtre يعني تحفة ما شاء الله خاوتي. ومن خاوتنا ما درنا لكمش panneau complet، درنا لكم panneau وشوية خاوتنا تاع الزجاج باش الانسان يشوف روحو شوية شوية ويخرج. خاوتنا نروحو. على اليمين. الباب تاعها خاوتنا واش كاين على اليسار كاين على اليمين، يعني تحفة ما شاء الله و très très bien finie. مع اخوكم اسامة خاوتنا، صدقوني غير راكم رايحين تلقاو روحكم اكثر من les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr، ومرحبا ب les abonnés تاعنا جدد ورانا في خدمتكم، يعني 24 ساعة 24 ساعة خاوتنا. انا راني في المحل، يعني même كي تجي برك قولوا لنا باللي زرناكم من la page خاوتنا، قولوا لنا باللي زرناكم من la page، راكم راح ندير لكم des prix وتخفيضات خاوتنا على المباشر. خاوتي اللي عجباتو هاد la chambre يعني غير يتصل بينا، وراهي في سعر ثابت جدا خاوتنا، يعني دوكا ال bois rouge على كل حال راهو طلع في la somme ديالو وكذا ومن خاوتنا. Bon ندخلوا داخل خويا عبدو، ندخلوا بسم الله. Les stoppeurs تاعو حطوه، اسمع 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 ال matériel حبيبي، اسمع اسطروه. Bon خاوتنا عندكم فيها trois étagères يعني واسعة ما شاء الله خاوتنا، كاين بزاف اللي يحب يكون يعني الدفة تاعو يعني تكون كبيرة ما شاء الله خاوتي. عندكم فيها trois étagères plus اربع دفات خاوتنا، تحفة ما شاء الله خاوتي. عندكم séparation تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا multiplis يعني ما شاء الله خاوتنا، صدقوني غير تحفة ما شاء الله. زيدوا نهبطوا خاوتنا le bas تاعها كيف كيف خاوتي multiplié كيما راكم تشوفوا، زيدوا نطلعوا le haut تاعها خاوتنا multiplié كيف كيف. Bon خاوتي في ال milieu تاعها عندكم la traîne صدقوني غير ما شاء الله واسعة وبليتسا وترفد لكم ما شاء الله خاوتنا. وعلى اليسار خاوتي واش كاين على اليمين؟ كاين على اليسار خاوتنا trois étagères وربع دفات خاوتي ما شاء الله ترفد لكم خير ديال ربي خاوتنا. Bon خاوتي كنتو مع la chambre classique، ان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا حنايا خاوتنا. كثرونا من les j'aime les commentaires les abonnés bien sûr خاوتنا. Le pack des 30 تاعكم تعرفوه خاوتي، في matelas des 30 و semi coffret و porte-manteau و بوف وزوج مخايد ومسند 3500. والسعر تاع la chambre خاوتي 17 مليون 800 بالنقل والتركيب 58 خويا عبدو ولاية 58 ولاية. مرحبا بكم على اثاث الثقة ومحل محلكم ودار داركم خاوتنا. صحة عيدكم وعيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير خاوتي، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم وشكرا على المتابعة وان شاء الله ما نكونوش ثقال عليكم خاوتنا، ويعطيكم الصحة وكثرونا ب les j'aime les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتي، وان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا خاوتنا. احتياط واجب خاوتي، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام.